شوف القبل اشتغل. عين سيدي. سبحان الله، هسه هم السيارة عبرت قدامهم، الحوثية ذيك عبرت طقت عليهم هم. يعني شلون موقفها توقيت بس عليهم. نعم سيدي. ما عندي شيء اللي سحب يقول بس هنا الولد هنا ربع الحماية على مود السيارة. يلا. النقاط ينسحبون ابو عبد الله. يقول الحماية يبقون. يلا ما شو هنا سحب، هنا سحب، شوف ابو عبد الله. لا جديدة، لا جديدة، جديدة لعبوها. اول البارحة احنا فتنا المغرب. اني وسجاد ومن هنا فتنا بهذا الطريق. قلت له هسه خابرنا. والحسين احنا البارحة فايتين بيها.